عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة أفكار المجاهد. اليوم جينا هاد ال système ديال الباب بوليس، مشينا عند شركة في كازا اللي معروفة بهاد ال système ديال البيبان، Smart Exit، اللي معروفة كما قلت لكم في هاد البيبان ومشهورة يعني في كازا. بالنسبة لطنجة هنايا باقيين قلالين، فتشنا وما جبرناش الصراحة بزاف اللي كيبيعوه، لذلك سخرنا من كازا إلى وصلت دابا. نفتحو لكم إن شاء الله هاد ال système الجديد هذا باش تشوفوه، سنوريكم طريقة التركيب حتى لآخر الفيديو إن شاء الله. غادي نركبو إن شاء الله في هاد الدوشة هادي عندنا الدقيق، وهاد البيبان كيسمحو الدوشة فيه ضيقين كما كتشوفو، كتجي بهاد الشكل. هنايا تختار ديال الورقة ديال التعليمات ديالها باش تعرف تركب هاد الجماعة كاملة. بالنسبة لهاد النوع هذا كما كتشوفو معايا كتجيب الشكالات ديالها هما فين هما، كتجيب هاد اللوحة اللي حتى هي كتدخل في الكادر اللي كنلبسو عليها، السكة ديالها هي هادي، هادي الباب كتجي كاملة مكمولة. بالنسبة للباب ديالنا